السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبنا المشاهد، ما تنساش الاعجاب بالفيديو من فضلك عشان تشجعنا وتساعد في نشر الفيديو وتدعمنا. وصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله، يلا نشوف الفيديو وقول لنا رأيك في التعليقات. اعزكم الله وخليك كريم وحط اللايك السليم. إمام عاشور بعد الفيديو ما نزل، الحاج محمد حافظ ابو زكرة مش كده برضه على تليفون الاستاذ شريف قال امام زملكاوي. المهم يعني الحاج محمد حافظ ده راجل كوافير الاسره عندي، هو بتاع السيدات، واعتقد كوافير معظم الفنانين والفنانات. هو راجل مؤدب ومحترم، وانا كنت لغيت عضويته عشان نزل ملعب ابنه في الناشئين، راح ضارب المدرب قلم. ما عنديش انا اعذار، وانا اعتذر، قلت له اعتذر المدرب وتعالى لي. المهم يعني حصل الحوار كله مسجل على فكره، كل حواراتنا مسجله عشان احنا في زمن اخضر. الراجل مشكورا قال امام اللي عمله نادي الزمالك وخير نادي الزمالك عليه، وامام ساب النادي المايتلاندي ده وجه، وانا عارف انه بعتوا له انذار خلاص. تمام. وقال لي الاخ شريف كان جنبي، قال له انا هجيب امام الساعه 10 في الفيلا بتاع الاستاذ مرتضى. واداني التليفون، هو طبعا فتح السبيكر واداني التليفون. قلت له يا حاج محمد الزمالك ما بيجريش ولا حاجه، امام عامل تمثيليه يدغدغ مشاعر الجماهير عشان ايه؟ بيسوق نفسه. كله ده متسجل على فكره. يلبس فانيله الزمالك، وياما مؤمن ربنا يشفيه ويعافيه بس فانيله الزمالك، في الاخر راح اهلي. كهربا ده مش بس جزمه الزمالك وراح الاهلي. فاللي بيقعد يبوس ويعمل الحركات دي بيبقى عارف ان هو بيعمل افلام يعني. فهو قال انا هجيبه بكره. قلت له لا بلاش يجي النادي، يجي البيت. نادي الزمالك مفتوح له، هو ومصطفى فتحي وطارق حامد وابو جبل وجنش وعمر كمال. اي حد ساب النادي ومشي، النادي مفتوح، بس النادي ما بيجريش ورا حد. تيجي نمره واحد ما تلعبش معايا، انا عايز ارجع. تمام، امضي، سيب لنا بقى النادي بتاعك، نتكلم مع النادي. اعاره 6 اشهر، سنه، بيع. طب بقى دي بيلعب، طب مش هيرجع. وهم عندهم معسكر حاطينه في المعسكر وحاطينه في المباريات معايا هنا. تمام. صدقوا تعملوا بالله معاك الساعه كام؟ الساعة 10 فين؟ في البيت عندك. انا نسيت، حصل وانا اللي كلمت. اقسم بالله العظيم نسيت، لانه ملوش اهميه عندي. ومش عايز احكي يا امام عربيتك اتحرقت ليه. مش عايز احكي عربيتك اتحرقت ليه لما جيت تعيط. يا جماعه كفايه. فالمهم ايه، انا نسيت الميعاد لانه ملوش اهميه عندي. لان امام كان بيلعب في الزمالك 6 7 مطوشه، وانا عمال اتغلب من اسوان مش ده اللي حصل؟ كنت بتغلب ولا كنت بكسب؟ وبعدين اقول لك اصل السنه اللي فاتت، ما كل اللعيبه كانت السنه اللي فاتت، كل اللعيبه كانت السنه اللي فاتت. فالمهم ايه، انا نسيت الميعاد بصراحه وما رحتش، لان انا ايه الاعضاء هنا يعني انشغلت بخلص لهم طلباتهم. والله العظيم ما كان في دماغي الميعاد ولا في دماغي امام عاشور. واي حد هيقول لي امام عاشور هفهمك هو عمل ايه بقى دلوقتي. لقيت الاخ ده اللي اسمه شريف جاي لي بيقول لي في ودني ايه، الحاج محمد حافظ كله متسجل. اللي هو مين بقى؟ ابو مين؟ زوجة امام، اللي هو بقى Customers are more likely to open emails they can trust. Get a professional email from GoDaddy and ده مليون يعني. ده كل الممثلات عنده وكل الافلام والمسلسلات عنده، ربنا يزيده يعني مش بيحسن. محمد حافظ ده مليونير، ده مليون يعني. ده كل الممثلات عنده وكل الافلام والمسلسلات عنده، ربنا يزيده يعني مش بيحسن. وانا الحاج عندي واميره ومرات احمد وامير كلهم عندي.
عشان هو فعلا راجل يعني من الناس اللي اذا كان اسمه ايه ده رضا حماد ولا مين تاني جدع اللي صرف وراح له زمان اسمه ايه؟ لبيب. الله يرحمه الصغير ده توفى بقى. لبيب. ولبيب في الرجاله ده في الستات. فالراجل اعتذر له قال له امام عاشور بعد ما كلمتكم اتفقت معاه جه رمى مراته وقال لها قال له لو عايز تاخدها خدها. ده مسجل مظبوط يا بيه؟ حصل. قال له ايه بقى؟ ودى بنته البيت عنده في المهندسين وقال له ما تتدخلش في القصه بتاعت انا وكيلي انا وكيل واحد اسمه هم جاد بيتكلموا هم اللي يتكلموا ما تتكلمش انت. الواضح كده يا جماعة إن الحاج مرتضى منصور رضي الله عنه إنه انفجر من جواه، إنه عارف متأكد إن إمام عاشور غالبا بنسبة 90% أو 95% ماضي للأهلي مش لبيراميدز زي ما هو بيقول، وعايز يداري كسفته ويداري المشاكل اللي هتظهر عنده في دماغه طبعا. من الواضح إن إمام عاشور عمل له هس جامد وباعه بيعة جامدة وراح الأهلي مش راح بيراميدز زي ما هو بيلمح أو بيقول، والأيام اللي جاية هتثبت ده بنسبة كبيرة يعني إن شاء الله. وده هيبقى ضربة جامدة من الأهلي طبعا للحاج مرتضى منصور رضي الله عنه ورفاقه. لو عجبك الفيديو لو سمحت من فضلك ادينا لايك جميل واشتراك لذيذ من سيادتك.